اهلا وسهلا حبيباتي، كنتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا كاينين عروض رائعة ان شاء الله باذن الله، كاينين مفاجات البنات، وقلت علاش لا نبارطاجي معكم بحال هاد اللبيسه هذه اللي كان عليها اقبال كبير وكانوا جاو على قبلها البنات وما كانوش لقاوها وكانت ما بقاتش. دابا راها حاضره ناضره عندنا في المحل كيف ما كتشوفوا. كتجي غزاله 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 كيف ما كتشوفوا، انيقه وزوينه. والثمن البنات الثمن هوته صافي، الثمن اللبسه كلها كتبقى ب 100 درهم. السروال رائع صبن ورد، اللبسه كلها شي حاجة رائعة، ال tissu ديالها غزال، كتجي من هاد الكريب المكرش هكا، شي حاجة رائعة البنات، واللبسه كاملها 100 درهم. كاين البنات عروض اخرين، كاين بزاف بزاف ما يدار في هاد les ceintures هنايا البنات، كلشي مصولدي، كلشي solde البنات. كاين كلشي هادشي تقريبا، كاين اللي ب 100 درهم، كاين اللي 80، جوج ب 150 درهم. البنات الا جيتو غادي تفاجئوا صراحة. كيف ما كتشوفوا هاد الخبيات هادو ها هما راه عاودوا جاو بثلاثة اللوينات راهم كاينين. بالنسبة للبنات اللي جاو ما لقاوهمش راهم كاينين عندنا، شي حاجة رائعة والثمن 100 درهم. عاوتاني كاينه البنات solde مازال، هاد التونيكات هادو حتى هما راهم كاينين البنات، دائما الثمن. كيف ما قلت لكم هاد les ceintures كلهم فيهم تخفيضات، كاينه اللي 99 درهم وكاينه اللي وحده ب 80، جوج ب 150 البنات. ما عليكم الا تواصلوا معنا ان شاء الله باذن الله، اللي بغات شي حاجة تواصل معنا وان شاء الله راه غادي نبارطاجيو معكم شنو كاين. بالنسبة للمدن، المدن كلها راه كاين ليها التوصيل. ما عليكم كيف ما قلت لكم الا تواصلوا معنا في الواتساب، غنوريكم كلشي شنو كاين، الموديلات مصورين والاثمنه جد جد مناسبة. بطبيعة الحال البنات اللي كاينين في كازا يجيو مرحبا والف مرحبا. بالنسبة لهذا ال cape اللي كتسولوا عليه اللي كان عليه اقبال كبير، راه هو كاين disponible عاوتاني، راه عاود دخل اليوم بثلاثة اللوينات كيف ما كتشوفوا، الازرق، ال beige، ال bordeaux، شي حاجة رائعة البنات. كتلبس، كتسولوني كتلبس فوق جلابه، فوق survêt بوحدو، هو وجين هو بونطالون، كيبقى ال cape شي حاجة انيقه. والثمن البنات هو حتى هو 99 درهم، غير اللي ما بغاش تلبس. او مرحبا بكم البنات، وما تنساوش البنات ال partage، ال partage باش هكا كلشي البنات يستافدوا وتعم الفائدة. او مرحبا بكم.